السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير كيف العاده وفي تمام الصحه والعافيه ان شاء الله يا رب. طولت عليكم شي شويه، غير سمحوا لي على هاد الغيبه. كيف ما تيقولوا راه كاينه ظروف. اليوم ان شاء الله قررت نرمي لكم بعض الفيديوهات اللي صورتهم مده هذه خلال الحجر الصحي اللي كنت متواجده فيه في العروبيه كيف ما كتعرفوا. ولكن الظروف ما كنتش تنرميهم مع الدراسه عن بعد مع الابن ديالي، وغير تليفون واحد اللي عندي ما كنتش دايره بحساب هذه الازمه. ولكن رغم ذلك ما بخلتش عليكم ببعض الفيديوهات اللي صورتهم من الباديه، حيث عارفه جل المتتبعين تعجبهم هذه الاجواء العربيه. وغير قبلوا عليا وعلى هاد الفيديوهات اللي غيجيو من وراء هذا، فهما قبل رمضان ومن بعد رمضان، فتابعوا معايا ان شاء الله. واخا غيجيوكم ماشي في الوقيته ديالهم، ولكن الفرجه والمتعه هي الاهم. وما تنساوش اخواتي دائما تابونا وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. وما تنساوش لي جيم، ديك البصيمه الزوينه ديالكم البنات، وفرجه ممتعه. وحاولوا تبارطاجيو القناه ديالي مع العائله والاصدقاء باش تزيد تكبر عائلتنا في هذه القناه هذه ان شاء الله. فكما كتلاحظوا اليوم هنايا، كما كتلاحظوا هذه الوقيته ديال الصباح، الوقيته ديال القرايه ديال ولدي. كما كتلاحظوا انني جالسه حداه، راكم عارفين الوليدات مشطونين الا ما راقبتيهمش وجلستي حداهم فراه ما يقراوش مع هاد الازمه هذه. وفي نفس الوقت كما كتلاحظوا كنقي هنايا الزرارع ديال السفوف اللي غنشاركهم معكم في الفيديوهات القادمه. ياسين شنو كدير؟ كنورد العود. ما بيكش. راه نهزلك هزي معايا. نسمعك. اجي خلي تجي. فهنايا كما كتلاحظوا هنايا وصلت الوقيته ديال العود باش يشرب. وولدي حارس على هذه النقطة أنه هو اللي يعطيه يشرب وياكل من نهار اللي جا. عزيز عليه هاد الخايل وعزيز عليه هاد الأجواء هذه. فدابا جات الوقيته أنه يشرب. أيوا كنحاولوا نغيروا الروتين أنا وياه. وسمحوا لي على الصوت، بنت خويا حتى هي قالت لك باغا تهز. فبنت خويا فاضحه الدنيا قالت لك باغا هي تهز السطل. وقولوا نتوما بنيته ديال عامين باغا تهز السطل. الدراري تبارك الله. كيدوز بالعلف. تبان بشي العيد. مزيان. شبع. وقيلا شبع من الماء. شحال عطيتيه من السطل؟ عطيتو جوج، هذا هو الثالث. بغاش. يلا سير نشوف شنو كياكل هنا. العيا. تبن. تبن. فاز عندك يا ياسر، كتخافش. ودابا عندي تبارك الله هاد الربطه ديال القزبر عندنا وصدوز نقيها. او ميم طون ولدي هو يخدم التمارين ديالو، وندوز نقيو هاد الربطه هادي. بعد ما بديت كنقي في القزبر عرفتي على رويحه فيه ديال الجرده غزال. جوست دابا نغسل هذا حتى هو. هنايا هذا راه غسلته هو، وهذا بدينا كنقطعو الحريره صابوها ان شاء الله. دابا خرجت نجيب شويه ديال بصله خضاريه نصبوا بها الحريره ان شاء الله. يسونا
جبتي باش نقطع؟ ها جبتي باش نقطع؟ جاب نقيس. اجي ناخذ شويه البصله خضاريه. انا الزعافه كاع. يلا هز، ها هي بصيله هنا خضاريه. ها هي شحال من وحده؟ نحيدو هذيك. هذيك حاول. هاكاك مزيان. هنا وحده اخرى زيد. قد سوسه هكا، سوسه باش كيطيح داك الطراب هاكاك. يلا غنديو شويه الشيبه، انا مقصر. شويه من الشيبه حتى هي باش نعمرو ان شاء الله اتاي. بغيتيش من هذه؟ بغيتي من هذيك؟ يلا سير. يا العروس طوال. طويله. يلا قطعي من الفوق. دابا كنعلمو كيفاش يقطع شويه نزيد؟ الشيبه. خذ من هذيك. هذيك مبارك. يلا اجي ناخذ شويه النعناع، نديو شويه من الزهر حتى هو. خذ ياسين شويه من الزهر باش نديرو في اتاي. هذا. مرة بالزهر. يلا اجي ناخذ شويه النعناع. بركه. شوفي هذيك الليمون. فبالنسبه للشيبه بابا كيشرب اتاي بالشيبه، وحنا كنبغيو النعناع والزهر. من بعد غندير لكم الاخوات جوله هنايا. غنحيد بعض الفواكه اللي طابوا هنايا وجدوا، بغيت نحيدهم. كان مده هذه بغينا نحيدوهم، بغا يحيدهم الاب ديالي، قال لي خليتهم، قلت حتى تجي ان شاء الله. هانتوما شوفوا تبارك الله الحامض. دابا من بعد غندير لكم جوله هنايا في بعض انواع ديال الاشجار اللي كاينين هنايا، منها نهرسوا شويه الروتين ونبدلو. يلا خذ شويه النعناع ياسين. ريتاج اجي تقطعي النعناع. اجي بارك. زيد واحد شويه. يلا زيد. يلا نمشيو دابا. غنمشي دابا نيت نحضر معاكم بعض الوجبات اللي غنحضروا اليوم مع اول نهار ديال الصيام. يلا خليكم معايا. انا جيت ان شاء الله غنحضر معاكم الوجبه اللي غنوجدوا اليوم للفطور باذن الله. هنا اولا درنا العطريه هنايا ديال الاقامه ديال الحريره. فانا حكينا مطيشه ودرنا شويه مطيشه الحوك، شويه القزبر، حماص والعدس. من بعد غندير ليها العطريه ونديرها ان شاء الله الطيب. وفي نفس الوقت غنحضر واحد الكغاطا. الصراحه تشهيتها، غنديرها بهاد النوعيه ديال لي باط هذه. فتشهيتها وقلت نحضرها. هانتوما معايا مونسيني. فعندي هنايا خديت هادو سبق لي غسلتهم. كما كنقولوا دائما الاخوات، حاولوا دائما الخضره الماء اللي كتغسلوا فيه ديروا فيه قطرات من جافيل، غير المهم من باب الاحتياط للتعقيم وصافي. الانسان يدير الاحتياط والكمال على الله. انا نحك هاد المطيشه. عندي مطيشه بصيله صغيره، شويه القزبره معدنوس. عندي هنايا واحد فصوصه ديال الثوم، ورقات ديال سيدنا موسى. هادو كاع غسلتهم. غنحك مطيشه والبصله ونرجع معاكم ونقطع قزبر ومعدنوس. هانتوما الاخوات، من بعد ما حكيت بصله والثومه شويه القزبر ودرت ورقات سيدنا موسى، دابا غندوز ندير العطريه بالنسبه للحريره.
وفي نفس الوقت الصلصه ديال لاصوص ديال لي باط اللي غندير ان شاء الله. غنحتاج غندير دابا العطريه. اولا غنضيف سكينشبير، نضيف شويه تحميره، غندير دابا خرطوم بلدي، وكذلك الحريره، شويه الابزار، غندير واحد القبيصه ديال القرفه في الحريره، غندير هنايا واحد شويه القزبر حبوب، العطريه ديال لي باط، غنحاول نديرهم لي باط شويه سخان معشبين. ندير شويه بصل بودر، ونزيد شويه من الثوم بودر، غنضيف هنايا شويه زيت المائده، صافي. دابا غندوز ان شاء الله غنشحر هاد العطريه هذه ديال لي باط اللي غندير ان شاء الله كغاطا، وغندوز غادي نروي هاد ليقامه هذه ديال الحريره، ونسد عليها ان شاء الله طيب. ومن بعد ما غتشحر ليا هاد لاصوص هذه ديال لي باط، غادي ان شاء الله ندير فيها الماء غليان، وغنرمي لي باط ان شاء الله يطيبوا، من بعد نرجع معكم. يلا بعد ما غلات نضيفو هاد لي باط هادي، نحركوها باش ما تلصقش. ايوا في نفس الوقت الحريره كطيب. يلا من بعد نرجع معكم. انا اليوم صايمه، الله يقبل. كنوجد كغاطاه بلي باط، عارفني عزيز عليا في الفطور. وهنا حدايا الحريره كطيب، هانت. ايوا انا مونسه اليوم. بعد ما درت الطبقه ديال لي باط، ندير الطبقه هنا ديال البيشاميل، غندير شويه طبقه البيشاميل ونرجع معكم مع شاده بيد وحده. من بعد ما درت الطبقه الاولى ديال البيشاميل، غندوز دابا ندير الطبقه الثانيه عاوتاني ديال لي باط، ومن بعد بيشاميل، وندخلها ان شاء الله الفران. جينا نشاركو معكم. هنايا مرات خويا كدير المخامر خمار، ودابا هي كتكرسو. ايوا حنا مدوزين وقتنا. البنات، شكون تيدير هاد الطريقه ديال تدوى بالزبده البلديه؟ طبسيل فيه الزبده فوق المقراج باش تذوب هاد الزبده. ها هي دابا دابت. العروبيه راكم تتعرفوا، ما كاين غير ديباني ديباني، ما كاينش بروتوكول.
دابا هذه الوقيته ديال الكاسكروط، وجدت لولدي وبنت خويا يديروا كاسكروط مع حنا هاد النهار صايمين الله يقبل الاجر. ايوا سبقناهم هما الاولين مع حد المخامر سخان ومع بريري داتاي، وها نتوما معانا. ودابا من بعد ما خليت الحريره كطيب فوق البوطه، فقلت نخرج شويه نتمشى بيد ما يوجد، ونضرب دويره هنا في الجرده. كما قلت لكم الاخوات ضروري من بعد غندير لكم جوله. غنمشي دابا عند الاخ ديالي وولدي شوفوا واش كيديروا. انا جيت لقيتهم قال لك تينقيو الربيع من على الزيتون. ما عرفتش هاد الفكره علاش، واخا ما عرفتش علاش زعما كيديروا. بابا علاش كتحيدوا الربيع من على الزيتون؟ شوف الشجرة تطلع مزيانة. انا سولت بابا. اها وانا ولدك وانا راه عارف ربه هو اللي وراني. هكاك. علاش تتحيدوا دابا الربيع؟ باش الشجرة تنوض مزيان. الشجرات ديال باش تقول لها الربيع بحال الانسان تيكون مغفل وكتنزل. ايوا انتم سمعتوا. تنتمنى الفكره تكونوا فهمتوها، باش شجره الزيتون كتكبر ما كيغلبش عليها داك الربيع. انتم بحال هكا كما كيدير الاخ ديالي، كيحاول كاع داك الربيع اللي في الجناب كيحاول يحيدو. هكاك. هنا كلشي خدام، بابا خويا حنا كلشي. طريقه ديال التكربيل شجره الزيتون. البنات راه واخا تشوفوني غير هزه التليفون كنصور، راه انا كنت كنعاون معاهم، غير تنحاول نسرق لكم بعض الاجواء وبعض اللقطات في التصوير. فالصراحه دوزنا نهار زوين والله القسم، واخا صايمين في الصراحه ما حسيناش داك النهار بالصيام. هنايا راه البنات راه ماشي النهار ديال رمضان، هذا غير واحد النهار قبل رمضان وكنا صايمين فيه الاجر الله يقبل. وخدينا خديت لكم هذا الفيديو هذا ديال هذا النهار كيفاش ينقيو هذا الشجر ديال الزيتون. مهم تنحاول ما امكن نسرق لكم بعض اللقطات. كيف ما قلت لكم رغم ان التليفون ديالي من حتى الوقيته اللي كيكون ولدي كيخرج شي تمرين اولا شي كيكون عنده حفاظه ديال شي درس، عاد كنهز التليفون كنبقى نصور، كنحاول غير نسرق غير بعض اللقطات، فغير قبلوا عليا وصافي. راكم عارفين تليفون واحد مازال، كون كان تليفون واحد اخر كان بامكاني نصور اكثر. حيد سعيد غيوريك. سعيد راه بروفيسيونيل. اتا باش انت ما تعياش انت تشد سير على الله. مشى راه تيرضاش هو اللي يوري. هذا الرمان، هذا الرمان بدا من جدر بحال بشويه تبان تيحيدوا لها. سعيد يا سير كيدير، يا سير كيدير الساهله. هكاك شنو تدير انت؟ تقسمها من هنا من الفوق تيبقى الجدر من الجدر، ماشي بحال الا درتي ليه بيدك هكا تيتبعك. الناس ديال صحاب بروفيسيونيل.
الناس ولاو هما كيوريو. سير على الله سير. كما خويا لو تما وهنايا الاخوات كما كتلاحظوا، فهنايا داك الربيع اللي كانوا حيدوا كله من حدا الشجر، فجمعوا خويا هنايا في هاد، كان كيجمعوا في هاد الخيشه، وجبناه للعاود يستافد منه ياكلو، بما انه غير ربيع وطري، فجابوا هنايا خواه ليه باش ياكلو، وما يبقاش غير برمي تما حدا الشجر. حتى العاود عاجبو الحال. ايوا المهم اخواتي اخواني كما كتلاحظوا، هذا هو الروتين اللي كندوزوه يوميا في الحجر الصحي. فهاد الظروف كتاب علينا اننا دوزناه هنايا. ف مني طبق هذا القرار كنا هنايا في العروبيه، فكنتمنى ان شاء الله يكون خير والله يجيب اللي فيها الخير، والله يحد الباس. هادشي اللي نطلب. فحاولوا اخواني اخواتي انكم تشغلوا الوقت ديالكم، نحاولوا كاملين ما امكن ما نبقاوش نفكروا في هذا الوباء هذا اللي الصراحه اثر على بزاف فينا في النفسيه ديالو. فنحاولوا اننا حنا نتغلبوا عليه، ولكن بشرط اننا نجلسوا في بيوتنا، نحاولوا ما يخرجوش وليداتنا. كما قالت لنا الدولة أن الشخص واحد اللي في البيت هو اللي عنده الحق أنه يخرج يجيب الحاجيات اللي احنا محتاجينها. فكما كتلاحظوا تحنا رغم ذلك أننا راه ما كنخرجوش، حدنا هنايا في الجردة فقط، فما كنمشيو عند حد، ما كيجي عندنا حد. ايوا الله يدير اللي فيها الخير ونحمد الله ونشكروه على كل شيء. اي ابتلاء ابتلانا به الله فإلا نحمد الله عليه ونشكروه ونطلبوا ان شاء الله تزول هذه الازمه هذه ان شاء الله باذن الله. وهنايا من بعد ما دخلنا وجدنا الفطور ديالنا، كيف كتلاحظوا فطور بسيط، بما ان احنا عقله اللي صايمين في الدار. لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد. وهذه هي الكغاطا اللي حضرت معاكم. كيف كتلاحظوا في الصراحه جات معل كامل الداخل وبنينه، يا البنات جات بنينه، واخا ما درتش فيها الفرomage غير بيشاميل، واخا ما درتش فيها البنات الفرomage جات بنينه. جربوها بلا فرomage وغتعجبكم غير بالبيشاميل. وهذه هي الحريره اللي حضرت معاكم، جات يا سلام. فمن خلال النظره غتبان لكم البنات كي جات الحريره. ولدي كيسلم عليكم. وهنايا من بعد ما فطرنا وارتاحينا دزنا غنحضروا العشاء ان شاء الله. كما كتعرفوا الانسان كيسهر شويه بالليل، فانا قطعت البصله كما كتلاحظوا، وداك اللحم غنقادو في الثلاجه. هنا الاخوات بالنسبه للعطريه اللي غندير في الكفته، كما قلت لكم قطعت البصله، قطعت كذلك القزبر ومعدنوس، درت شويه سكينجبير، شويه الكمون، شويه الخرقوم بلدي، وشويه الابزار، شويه التحميره، وشويه ديال القزبر حبوب، وضفت كذلك شويه ديال عطريه الشاورما، فكتعطي واحد لوغو زوين البنات. ومن بعد غنضيف توم بودر. جربوا البنات الثومه بودر في الكفته وردوا عليا الخبار. وغندير كذلك شويه ديال البصل بودر.
فبالنسبه لها الكفته بما انها ما يمكنش تغسل مع هاد الازمه هذه، فكنحاولوا ما امكن اننا نعطيوها الاعشاب المنسمه، منها كتجي منسمه ومنها كتجي سخونه شويه بهاد الاعشاب هذه. فكما قلت لكم درت بصله بودر والثوم بودر، غندوز نخلط كاع هاد المكونات هذه. وهنايا دزنا كنطيبوا الكفته ما شهيتكم البنات، سمحوا لي. وهذه هي عشيوتنا المتواضعه، درنا معها شويه مطيشه والبصله والزيتون مقطع. انا رجعت معكم اخواني اخواتي بالنسبه لليوم، هذا النهار الثاني كما كتلاحظوا بنات اللي كتبقى متبعاني دابا، بركوا على جنب، بركوا باش ما تنساوش ديك البصيمه، بركوا عليها. المهم هنايا الوقيته ديال الغدا كنا غنتغداو برا، ولكن تخرجت الطبله لقينا الشمس حاره وعاود دخلنا للدار، فهاد النهار كان مشمش نيت. هنايا البنات هذه هي غديوتنا كما كتلاحظوا. الطبق الرئيسي درنا اللوبيا بالحمر راس، ورافقناه بخيزو مشرمل وبطاطا مشرمله، واللي كتوحم تسمح لي البنات بصحتكم وراحتكم. وهنا الاخوات صراحه كنحاول ناخذ لكم كل نهار لقطه بما اني راه كما قلت لكم ما كنصورش بزاف. اليوم من بعد ما برد الجو، هذا نهار اخر، وسالا ولدي قرايته الحصه ديالو كامله في العشيه، خرج كما العاده كيجمع الماكله ديال العود. فهذه هي الخدمه اللي يديرها يوميا من بعد ما كيسالي قرايته، هو انه كيبدا يجمع الماكله للعود، فكيفرح بهذا العمل هذا اللي كيقوم به. وقلت علاش ما نشاركش معكم نتوما هذا الاجواء ديالو، راه خدام من نيتو كيجمع. فهاد النبته هذه اللي كيجمع فيها سميتها القرنينه، كنظن كاع الاخوان والاخوات يكونوا كيعرفوها بزاف. فكيبغيها العود بزاف هاد النبته هذه. وقلت نقول لكم هاد الاجواء وتبقى ليه ذكرى في القناه. صافي ولا حرايفي. صراحه البنات اجواء العروبيه والله الا زوينه صراحه، اللي جاتو الفرصه انه يمشي للعروبيه فيحاول يستغل الفرصه ويمشي، فالجو ديالها زوين، وكذلك الوقت كدوزيه دغيا ما كتحسيش به. هنايا غيحاول يخوي كاع ديك الغله كامله اللي جمع غيخويها ليه. كما كتلاحظوا هنايا العود كيحاول انه ياكل، عزيز عليه هاد النبته هذه. فهنايا راه كان البرد، ولدي لابس مزيان، لابس تقريبا 2 جاكيطات. وهنايا في نفس الوقت بابا حط ليه شويه ديال التبن باش في حاله لا ما كفاهش هذاك ياكل التبن. خلاص سير حتى الخيشه عليها هذا باش ما يتجاوزش. يلا ديري لي باي باي، ديري للعود باي باي. يلا نمشيو. صباح الخير عليكم البنات، هذا نهار جديد. انا يلا غنفطر، ما فقتش بكري، وهنايا ماما غتوجد لنا الغدا. هنا كما كتلاحظوا شويه تقليه، لحم الراس، الكبده. المهم غنشوفوا شنو غدير لنا اليوم. فهنايا ان شاء الله غنحضروا الغدا، الكبده والهبيله والريه، المهم كاع داكشي مخلط. المهم البنات نظرا لان الفيديو غيجي طويل فغنحبس لكم هنايا ان شاء الله حتى الفيديو القادم ان شاء الله. ما تنساوش دعموا القناه، وبسلامه.